بكم معايا فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم طريقة إلغاء حالة النشاط في الفيسبوك والميسنجر، ولكن قبل ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أول حاجة كتضغطوا على 3 شريطات اللي كاينين الفوق، من بعد كتضغطوا على الإعدادات والخصوصية، ومن موراها كتضغطوا على الخيار الأول اللي هو الإعدادات أو البارامتر. من بعدها هنا كتضغطوا على الإعدادات الملف الشخصي، الخيار الأول فين كاين الصورة ديال البروفيل. من بعد هنا كتهبطوا الخيار ديال حالة النشاط، كتضغطوا على هذا الخيار ديال حالة النشاط. من بعدها كيمرركم لهذه الواجهة هذه اللي فيها هنايا عرض الوقت الذي تكون فيه ناشطا. سيتمكن الأصدقاء وجهات التواصل من رؤية حالة النشاط أو آخر نشاط لك على هذا الملف الشخصي، ويمكنك رؤية هذه المعلومات عنهم أيضا. لتغيير هذا الإعداد قم بإيقاف تشغيله عند استخدام ماسنجر أو فيسبوك، ولن تظهر حالة النشاط بعد ذلك. يعني ملي كتوقفوا التشغيل ديال هذا الخيار ما غاديش يبقاو الاصدقاء ديالكم يشوفوا حالة النشاط في الفيسبوك او لا الميسنجر، وبالمقابل حتى نتوما ما تقدروش تشوفوا حالة النشاط ديالهم. كما كيقول لكم هنايا: هل تريد ايقاف تشغيل حالة النشاط؟ لن تتمكن من معرفة ان اصدقائك وجهات التواصل لديك بحالة نشاط او وقت اخر نشاط لهم، او انهم في حالة دردشة معك. يعني ما تقدروش تشوفوا الحالة ديال النشاط ديال الأصدقاء ديالكم، وحتى هما ما يقدروش يشوفوا الحالة ديال النشاط ديالكم على الفيسبوك والميسنجر. وهذه هي الطريقة باش توقفوا حالة النشاط عندكم في الفيسبوك وتطبيق ميسنجر. إلا ما فهمتوا شي حاجة خليوها لي في كومنتير، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولايك لهذا الفيديو.